رأس الأمة الشام والعراق وإيران والجزيرة واليمن. نحن نسعى إلى السيطرة على هذه المناطق، والله نسعى إلى السيطرة على الحجاز وعلى نجد وعلى الكويت وعلى البحرين، والحوثيين موجودين إخواننا الزيدية. نسعى إلى كل ما نستطيع أن نسيطر عليه. بغداد اليوم وغدا نجد، بغداد اليوم وغدا نجد، بغداد اليوم وغدا نجد. الصارم نايف بن عرويل. الفكر دار وعادة الفكر لا دار، ترفض حدوده لا تطابق حدودي، ياخذني الهاجس على فلاك الأفكار، واقدح قصيدي من صلابة زنودي، ومن عادتي لا شربكة عوج الأشوار، بتعتهم بمصقلات الهنودي. الله عطاني سيف صارم وبتار، وبسيف ربي دون دينه نذودي، عيبي صريح وكلمتي تفضح أسرار، لو حاول الإعلام فرض القيودي، ما نيب في حكمة قصيرين الأعمار، حر فعل يمناي يثبت وجودي، واليوم للتقريب طبله مزمار، من عالم فالدين جاها برودي، اللي يسبون الصحابة والأبرار عدوانهم بين المهد والحودي، هذه تراها مثل صفارة انذار لأكبر خطر في مجتمعنا السعودي. الرافضة كفار، الرافضة كفار وعيال كفار، ومن عادة الكفار نقض العهودي، قوم لهم في نعش الأمجاد مسمار، يا مغدرونا من عصور الجدودي، عبادة الدينار خوانة الجار، لا ريح ريحانة ولا دهن عودي، أهل القلوب الغلف عميان الأبصار، زودي عليهم يا الطواريق زودي، عشاقة الذلة غريبين الأطوار، أغرب ديانة حاصلة في الوجود، شف الحديد يجرح كبار وصغار، وشف السلاسل فعلها في الجلود، وليهم فاسد ومفسد وسمسار، سمسار للذمة بزحف الحشودي، من قاعدات إيران توزيع الأدوار، والسم يرسل والتردد عمودي، من راس سيستاني إلى راس صفار، والهرج واجد والقليل محصودي، والتقية توقيها للذل الأخطار، لين دخلوا معنا بنقص وزودي، واصبح حسن صفار من صف الأخيار، عيب عليهم من الأوادم شهودي، يا أبو بكر يا عايشة يا أهل الدار، يا سلالة الخطاب فهد الفهودي، طلبتكم عذرا على كل مسار، ترقص كلاب الغرب فوق الأسودي، يا من قتل عثمان للحق ثوار، بكره تبلمنا التبود التبودي، من عقب ما كنا نبي منكم الثار، صرنا ندور قربكم يا وجودي، على نهار فيه للعزوة إشهار، والعج ثاير واليماني تجودي، يا داعي التقريب للمجد تذكار، واللين وعودك فلا لا نعودي، ما عاد نبغى من هزيلات الأعذار، الحق واضح والإله معبودي، لا للتقارب مع أهل الذل والعار، اللي لهم حقد قديم معقودي، هذه رسالة شعب من واحد بار، في سنة محمد صدوق الوعودي، معثور يا الصفار وابوك للنار، وامك مسيحية وجدك يهودي، لو تنصر الدولة على سر وجهار، تبقى سفير إيران ما انت بسعودي، يخطر من الثعبان وانجس من الفار، وش قرب الفيران عند الأسودي.